الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آية الكرسي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يسمعه باسمه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه بما وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا أهديك ما استطعت. اللهم باسمك وهي أقول والله أحد الله الصمد ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.